سلام حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت هذا الفيديو، بغيت توحشتكم بزاف وعارفه انا مقصرة ما تنحطش فيديوهات بزاف، ولكن راكم عارفين مع المشاغل oui بزاف د الحوايج. المهم غنبدا الفيديو ديالي، بغيت نقول ان الله يرحم جميع الموتى ان شاء الله وصبر اهاليهم، وان شاء الله هاد الازمة غتكون بداية زوينة لكل شيء، وهاي تتكون حتى فرصة الناس يحسوا بالناس اللي ناعسين في الزنقه، الناس اللي جيعانين والناس هذا. المهم bref، المهم الشعب المغربي راه ثبت على انه في السراء والضراء. كيف قلت لكم نهار انا حضرت انا ديك الهزة الارضيه، الزلزال اللي جا في المغرب، وجيت غير الاربع مع الخدمة وداك الشيء. ما صراحة جاتني جا جا وقعت لي واحد الوقيعة وبغيت غير نقولها لكم. وقعت لي هذه الواقعة وقلت له ربما نتوما تستافدوا من الخطا اللي درت انايا. البارح كنت عادي ما بيا ما عليا، تنتسنى في البيتزا وجالسه في طوموبيلتي باش نمشي. الوقيته اللي تنتسنى فيها دازو جوج، انا من بعيد شكيت فيهم، عرفتهم عرب، ما عرفتش من الجنسية في ديك الساعة. هو يدوز من حدايا. انا ما عمري وقع لي بحال هاد المسائل، بحال هاد القصه. وهو يدوز من حدايا واحد ويشير لي جهة البنوه. فاش لقيت يشير لي جهة البنوة، انا لانه déjà كنسمع بحال هاد المسائل تتوقع وهكا، شكيت، قلت انا شفاره هادو، سبحان الله العظيم هكاك شكيت. انا ما حليتش الباب ولا طليت ولا شي حاجه. انا بالعادة ملي تنكون جالسة في الطوموبيله تنسد عليا الباب، واخا نكون كنتسنى في زعما حتى مول الماكلة وداك الشيء، المهم تنسد عليا الباب. قلت لكم تنسد الباب، ما تنكون ساد عليا الطوموبيله. المهم انا ما حليتش الباب، طليت اشنو كاين، قلت انا هادوك شفاره باينة هكاك. انايا ما عرفتش شنو وقع ليا، بقيت ملهيه مع التليفون. انا عندي التليفونات جوج، واحد تاع الخدمة وواحد personnel. ما جبت واحد الوقيته انايا قلت زعما ننزل نشوف البيتزا واش وجدات. الدنيا كانت عامره، normalement هو تيجيبها لانه تنعرفهم تيجيبها ليا حتى الطوموبيل. بالغلط انا نسيت الشرجم اللي حدايا محلول مع الحرارة عندنا في بقى في ميلانو، ومخليه تليفوناتي عادي ومخليه ال sac ديالي، heureusement كان لور، حاطاه لور. نزلت صورة زعما الطوموبيل على اساس راه صافي، رانا راه زعما ناضيه، وناسيه انا الشرجم اللي حدايا محلول. كي نزلت مع ديك النزله غندخل انايا لداك كيف قلت لكم، كي نزلت ديك النزله انايا سديت زعما الطوموبيله، يلا غادي نتم داخله مع الباب تاع ديال هذاك ديال الكباب، يعني هي الشاورما. يلا غنتم داخله وانا نتلفت، تيبانوا ليا بجوجهم دازو، واحد داز من حدا الطوموبيل بيني وبين الطوموبيل، واحد لابس تيشيرت بيض والاخر لابس كحل، داز من الجهة الاخرى خشى راسو، عاد تيبان ليا خشى راسو وهرب. وانا نتفكر راه الشرجم وقيلا خليته محلول. عرفتي، ما نعاودش ليكم tout de suite نقصت الطوموبيله، حليتها، دخلت، شفت التليفون راه ما كاينينش، وهما راه déjà هو خدا وتخبى في ال parking يجري في لوريتو. هاد القضية اللي تعرف لوريتو مزيان غيعرف فين تنهضر، اش من parking، تعرفوا مزيان البلاصه. المهم انايا ما غوت ما والو، حيت عرفتهم انا عرب. مشكلة في التليفونات ماشي يكونوا غاليين او ما غاليينش، مشكلة في داكشي اللي فيهم، روينه. وهي ما كتجي تبغي تبدلي شي تليفون تتوحلي، ها الايميلات، ها الميساجات، ها تصاور، ها الفيديوهات. انا ديماريت وتبعته، تبعت هذاك اللي ماشي اللي دا التليفونات، هذاك اللي بقى حدايا من الجهة الاخرى، اللي شفتو قشعتو فين تخبى. واش غباء منه ولا انا يمكن زهر من عندي ولا شي حسنه دايرها رضات الوالدين، الله اعلم. يعني ما شافنيش، راه شفتو تخبى من مورا الطوموبيله. انا ديماريت، مشيت جوج خطوات وانا نوقف عليه، وقفت عليه، قلت له حشومه عليك، قلت غير هكا، قلت له حشومه عليك بالعربية قلتها. هو ينوض من مورا الطوموبيل، هو يجي لعندي ويقول لي انت يا عربيه؟ قلت له انا عربيه، انا مغربي. قال لي انت عربيه؟ قلت له si، انا عربيه. قال لي سمحي لي بزاف، تيصحابنا حنايا انك ايطاليه. قلت له bref، قلت له حشوم عليكم، انا يلاه جيت هذه يومين من المغرب وتديو لي تليفونات وتليفون شي حاجة مهمه، واخا ما يكونش ساوي شي حاجة راه شي حاجة مهمه. وقت اللي تنهضر معاه بحال هكا هو يجي صاحبه اللي يهز التليفونات ويقول له اجي اجي، راه هي مغربيه، اجي اجي. هو يمد لي التليفونات بوحده، يعني ما طلبتو، مازال ما قلت له والو، يلاه قلت له جوج كلمات هو يمد لي التليفونات. قال لي سمحي لينا، حنا راه تيصحابنا الطاليانيه، حنا ما حنا شفاره. وحق الله العظيم كما تنعاود لكم، خدمتنا هادي وهادي بلاصتنا، وحنايا ما تنسرقوش العرب. قلت له والله الا عندكم. قلت له دابا المهم عافاك. قال لي هو المهم دابا عاد دوري معانا. قلت له ودي دابا انا ما عنديش، انا مثلا حيت معروف ان في ال système مؤخرا الايطالي عندك التليفون تتخلص به ولا لا تخلص ب la carte guichet. المهم ما تتهزش contanti، يعني الكاش معك. فقلت له ما عنديش انا صراحة ويلاه جايه. هو يقول لي هاكي تفضلي التليفونات وسمحي لينا، وحنا راه تصحابنا طاليانيه وهذا. قلت له ودي، قلت له انا ماشي مشكل، المهم عندي انايا هو ترجعهم ليا وشكرا وصافي. والمرة اخرى لشكم راه زعما حيت هو طلب ندور معاه. المهم الجنسية ماشي مغربيه، ماشي تونسيه، جنسية تنعرفوهم معروفين، بس هما ال primo كيف تيقولوا، هما الاولين في الشفرة عندنا في l'Europe، فرنسا او في الايطالي وهذا. ما تنبغيش انا ندير الفتنة بين الجنسيات. المهم قلت لهم شكرا، خديت تليفوناتي ورجعت للبيتزا ديالي، وهذا ما كان. انا كنتمنى انه ديروا attention. صراحة معروف ال secteur تما كاين في بياتزا لوريتو صعيب الحال، هي وبياتزا لوطو يمكن في ميلانو. المهم انا الحمد لله عمرها وقعت لي pendant هاد الغربة كامله، وكانت اول مره، وقلت نشارك معكم هاد التجربة باش ديروا attention. يعني déjà انت في الطوموبيل وكاين sur place وقد يوقع لك بحال هاد المسائل. المهم سلام ليكم، ونتمنى الفيديو ديالي يوصلكم بالصحة والسلامة والف خير، وان شاء الله ما نغيبش عليكم.